هاد اليومين المغرب كامل شاعل بسبب هذاك الفيديو اللي هز الراي العام وخلى المغاربه كاملين في حاله غضب واستنكار. فيديو اللي كيبان فيه واحد الطفل صغير بريء واللي العمر ديالو ما كيتعداش 6 سنوات كيتعرض للتحريض والاجبار على شرب واحد الماده كحوليه، وهذا الشيء كامل وسط الضحك والتشجيع ديال واحد الناس اللي كبار في العمر. ولكن الصدمه الحقيقيه ما كانتش غير في الفيديو، الصدمه كانت في شكون هما دوك الناس اللي كانوا مور هذاك الفعل الخطير. المصالح الامنيه المغربيه غادي تتفاعل بشكل كبير مع هذه الواقعه. الفرقه الوطنيه للشرطه القضائيه دخلت مباشره على خط التحقيق باش تكشف الهويه ديال كاع المتورطين. البارح الجمعه 29 ماي نفذت السلطات واحد العمليه ميدانيه ولقات القبض على المتورطين بثلاثه، لكن من بعد ظهور نتائج الابحاث الاوليه غادي تبين باللي هذوك المتورطين هما 3 ديال الخوت، والضحيه ما كانش براني وانما كان ولد خوهم. هذا الشيء غادي يزيد من حجم الصدمه، لان الاشخاص اللي كان من المفروض يوفروا الرعايه والحمايه للطفل هما نفسهم اللي عرضوه للخطر وتسببوا ليه في ضرر نفسي وجسدي خطير. حاليا الملف تحت اشراف النيابه العامه والتحقيقات مازال مستمره باش تحدد جميع المسؤوليات والتهم المنسوبه للمتورطين، لا سيما ان العلاقه العائليه اللي كتربط الطفل بهم هي ظرف من ظروف التشديد في العقوبه. وكيبقى السؤال هو شنو ذنب هذا الطفل الصغير باش يتحط في هذا الموقف الخطير، وشنو خاص يكون العقاب ديال اي واحد كيستهتر بسلامه الاطفال وكرامتهم؟ خليوا لي رايكم في التعاليق.